السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله غادي نعطيو واحد التصحيح للامتحان الوطني دورة 2021 مادة الرياضيات شعبة العلوم التجريبية مسلك علوم الحياة والأرض ومسلك العلوم الفيزيائية. إن شاء الله نحاولوا نبداو بالتمرين الأول. إذن أولا كنتمنى إن شاء الله تكونوا دوزتوا امتحان بخير وعلى خير. إذن بالنسبة للتمرين الأول فكان على الشكل التالي. بالنسبة للسؤال الأول résoudre dans R l'équation exponentielle de x moins 4 exponentielle x plus 3 égale à 0. Donc on a bien sûr un changement de variable. Exponentielle de x moins 4 exponentielle x. Donc exponentielle de x et exponentielle x le tout au carré moins 4 exponentielle x plus 3 égale à 0. Donc نديرو changement de variable. l'exponentielle x il y a un endroit هي واحد x كبيرة ou bien t ou bien اللي يعجبك. المهم بالنسبة changement de variable. Donc, si on prend grand x il y a exponentielle x. alors أنا بتولي عندي x كبيرة au carré grand x au carré moins 4 هذه قلنا هي grand x plus 3 égale à 0. Donc هذه c'est une équation de degré 2 dans R. يعني باش نحلو بطبيعة الحال هاد ليكواسيون فكيخصني نحسب لو ديسكريمينون دلتا. دونك دلتا كي جيت نحسب دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. دونك ايكال موان 4 او كاري بي هي موان 4 موان 4 فوا ا هي 1 ثم سي هي 3 وتعطيني في الاخير هنايا 16 موان 12 اللي هي 4. دونك دلتا ايكال 4 supérieur à 0. Alors l'équation هذه عندها deux solutions نسميهم x1 x كبيرة 1 اللي هي شحال اللي هي moins b moins racine delta sur 2a و x2 اللي هي moins b plus racine delta sur 2a. donc هنا بالنسبة لموان b donc moins b هي moins 4 b هي moins 4 donc moins 4 moins racine delta هو 4 sur 2 و a هي 1. donc تعطيني moins مع الموان c'est plus donc plus يعني 4 moins racine 4 c'est 2 sur 2 donc 2 sur 2 qui est égal à 1. ثم deuxième solution نفس الشيء donc moins 4 هنا في بلاصة الموان تولي plus racine 4 sur 2 fois 1 اللي تعطينا في الأخير 4 plus 2 sur 2 اللي هي 6 sur 2 qui est égal à 3. donc دابا ما تنساوش هنا يلاه جبدنا x كبيره ولكن انا خاصني هاد x صغيره اللي خصني نجبد بتيت x. donc x كبيره غادي تكون يا اما 1 ou bien 3 c'est-à-dire نسمي هذه ليكواسيون اللي بتسميها مثلا e. donc e équivalent à exponentielle x اللي هي x كبيرة exponentielle x égale à 1 ou bien exponentielle x égale à 3 لأن x كبيرة هي l'exponentielle. عندي x كبيرة غتكون يا 1 يا 3 c'est-à-dire l'exponentielle x غيكون يا 1 ou bien 3. donc هنا ندخلو بالالين. إلا دخلنا بالالين تبقى لي ln exponentielle x سي x و ln 1 سي 0 ou bien petit x. إلا دخلنا عاوتاني بالالين هنا بتبقى لي x وهنا بتولي لي ln 3. donc l'ensemble de solutions عندي جوج les solutions اللي هما 0 et ln 3. donc 0 et ln 3. إذا نمروا الآن la question B. donc faire résoudre l'équation exponentielle de x moins 4 exponentielle x plus 3 inférieur ou égal à 0. donc هذه équivalent لهاد l'équation نفس الشيء بالنسبة اللي درنا في المعادلة الأولى. donc on prend x égale à grand x égale à exponentielle petit x. donc ça équivalent que x carré moins 4x plus 3 égale à 0. déjà باش نحلو هاد عفوا inférieur ou égal à 0. donc déjà باش نحلو هاد عفوا هاد المتراجحات على هاد الشكل بين لي زينيكواسيون دو دوغري 2 كيخصني بطبيعة الحال نشوف هاد ليكواسيون اللي حسبنا ديجا في الاول شحال عندها من حل. لقينا عندها دو سوليوشن. اذا طابلو دو سين غيكون عندي على هاد الشكل x نوضع x كاري هنا كونت x carré moins 4 x plus 3
موان لانفيني بلس انفيني. هنا بطبيعة الحال كنوضعو الحلول اللي عندي. شنو هما الحلول اللي عندي؟ عندي 1 و 3 هما اللي لقينا لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. الوغ هنا كنديرو دائما اشاره ا في هاد الحاله هو اللي مرتبط باكس كاري اللي هو واحد، حيت اكس كاري هي واحد مضروبه في اكس كاري. دونك اشاره ا بلس بلس، وهنا عكس اشاره ا اللي هي موان. دونك باش يكون هذا التعبير هذا سالب فراه خاص هاد اكس هذا غونت اكس يكون ما بين 1 و 3. دونك هاد لينيكواسيون ايكيفالون كو اكس غونت اكس خاصها تكون محصوره ما بين 1 و 3. 1 و 3 حيت عندي او ايكال 0. دونك غادي ندخل هادو اللي كتساوي فيهم 0. دونك سا ايكيفالون كو شناهي اكسبونونسيال اكس كبيره عفوا. اكس كبيره قلنا راه هي اكسبونونسيال اكس صغيره، سيتادير اكسبونونسيال اكس خاصها تكون ما بين 1 و 3. دونك يمكن لنا ندخلو دابا بالالين لحقاش الالين سي اون فونكسيون ستريكتومون كروسونت. دونك الا دخلت بالالين تبقى عندي هنايا الين واحد، هنايا الين اكسبونونسيال اكس، وهنايا الين 3. دونك سا ايكيفالون كو الين 1 سي 0، الين اكسبونونسيال اكس هي اكس، وتبقى لي هنايا الين 3. سيتادير هاد ليكواسيون ايكيفالون كو اكس appartient à l'intervalle 0 ln 3. D'où l'ensemble de solutions اللي هي S اللي هي l'intervalle 0 ln de 3. هذه بالنسبة للدوزيام كيستيون. إذا نمروا الآن لا كيستيون سويفونت اللي هي لا كيستيون سي اللي فيها calculer la limite quand x tend vers 0 exponentielle de x moins 4 exponentielle x plus 3 sur exponentielle de x moins 1. كاين هنا اللي غادي يدير شونجمون د فاريابل نفسه اللي درنا في الأسئلة السابقة اللي هو x كبيرة إيكالا اكسبونونسيال x، أو اللي يجاوب مباشرة. دونك سي لا ليميت. هو من الأحسن إلا درنا شونجمون د فاريابل غادي تجينا من الأحسن إلا وضعنا أن x grand x si on pose grand x إلا وضعناها هي exponentielle x. إلا بغينا نديرو شونجمون د فاريابل نجاوبو عليها بشونجمون د فاريابل. دونك هنايا سي اكس إلا كان اكس طون فيغ اكس هنايا طون فيغ زيرو، سي اكس طون فيغ زيرو ألوغ اكس كبيرة غادي طون فيغي هنا زيرو، سيتادير اكسبونونسيال زيرو. اكسبونونسيال زيرو هو 1، يعني اكس كبيرة غادي تمشي تجي 1. دونك هنا يمكن ندير لا ليميت غونت اكس طون فيغ 1 ديالاش شناهي اكسبونونسيال دو زيكس هي اكس كاري موان 4 اكس ثم بلس 3 وبتبقى لي هنايا لتحت اكس او كاري موان 1. تبقى لي على هذا الشكل موان 4 اكس. دونك ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ غران اكس طون فيغ 1. هنا الا عوضنا بطبيعه الحال فغنلقاو 0 على 0 سادير فورم انديتيرميني. دونك كيخصني نعمل باكس موان 1. هذه ديجا حلينا هذه المعادله لقينا عندها جوج ديال الحلول. فدائما الا بغينا نعملوا هاد ثلاثيه الحدود فكنديروا ا عامل لي اكس ناقص الحل الاول عامل لي اكس ناقص الحل الثاني، يعني التعميل ديال هذه غيكون على الشكل اكس الحل الاول لقيناه هو 1 والحل الثاني لقيناه هو 3، سيتادير اكس موان 1 فوا اكس موان 3. الا شديتي دابا هادي ونشرطيها فراه غتلقى هاد التعبير اللي عندنا هنا اكس او كاري موان 1 هذه متطابقه هامه اللي كتكتب على شكل اكس ناقص 1 في اكس زائد 1. هذه متطابقه هامه. اذا تساوي اش لا ليميت كون غران اكس طون فيغ 1 غنختزلو باكس ناقص 1 وتبقى لي اكس ناقص 3 مقسوم على اكس زائد 1. في الاخير الا عوضنا بواحد تعطيني 1 ناقص 3. 1 ناقص 3 اللي هي ناقص 2 على 1 زائد 1 اللي هي 2 اللي هي في الاخير ناقص 1. اذا هاد لا ليميت كتساوي ناقص 1. نمروا الان دوزيام كيسيون. مونطري كو ليكواسيون اكسبونونسيال دو x plus exponentielle x plus 4x égale à 0 admet une solution dans l'intervalle moins 1 0. Donc là ici on pose, donc on pose f de x. Si on prend f de x égale à exponentielle de x plus exponentielle x plus 4x. Donc بحال بغيت نمونطري ان هاد ليكواسيون f de x égale à 0. donc هادي بحال f de x
هذه f de x. Donc je vais te montrer que f de x égale à 0 admet une solution dans l'intervalle. L'intervalle moins 1, 0. Donc هنا في الحقيقة ما طلبوش منا l'unicité ديال السوليسيون، مي قال لك admet une solution dans moins 1 0. c'est-à-dire خاص تكون f continue. إلا بغينا نطبقو TVI خاص f de x تكون ou bien la fonction f تكون continue. Donc les fonctions من x vers exponentielle 2x من x vers exponentielle x من x vers 4x qui دايرين هادو sont continus sur l'intervalle moins 1 0. Donc la somme ديالهم غادي يكون donc la somme donc f est continue sur moins 1 0. Donc f est continue en tant que somme des fonctions continues. هذه ايضا علاش يمكن لك تبين علاش continue لحقيتاش لا فونكسيون اللي الفوق اللي هي 2x راه سي فونكسيون continue. دونك عندنا لا continuité. دونك اش باقي خاصني نمونطري اي اون خاصني نحسب f ديال موان 1 ونحسب f دو 0. وحده نلقاها موجبه والاخرى نلقاها سالبه. وحده المونطريها موجبه والاخرى نمونطريها سالبه. دونك بالنسبه ل f دو موان 1 غنعوضو x بموان 1 تعطينا اكسبونونسيال موان 2 بلس اكسبونونسيال موان 1 بلس ou bien moins 4 plus 4 fois moins 1 يعني moins 4 اللي تقدر تكتبها على هذا الشكل. واحد على e au carré زائد واحد على e ناقص 4 وتقدر توحد المقام وفي الاخير المهم غادي تمونطري انها inférieur à 0 inférieur à 0. بالنسبه ل f de 0 الا عوضنا هنايا ب 0 تعطيني اكسبونونسيال 2 fois 0 يعني اكسبونونسيال 0 زائد عاوتاني اكسبونونسيال 0 زائد 4 في 0. اكسبونونسيال 0 هي 1 ثم اكسبونونسيال 0 هي 1 4 في 0 هي 0 كتبقى لي هي 2 يعني supérieur à 0. d'où d'après TVI c'est-à-dire théorème des valeurs intermédiaires مبرهنة القيم الوسطية. إذا حسب مبرهنة القيم الوسطية l'équation f de x égale à 0 admet une solution sur l'intervalle ou bien dans l'intervalle moins 1 0. Dans l'intervalle moins 1 0.